بسم الله الرحمن الرحيم. في بوست على نزول حسين الشحات وهو بيتكلم عن العجز الانساني والضعف الانساني والانسانيه وانه البني ادم لحم ودم في النهايه وحاجات كده صعبانيات، يعني كلام واضح جدا انه مش حسين الشحات بس في الاهلي بيمر بازمه. وعلى فكره الكلام ده من السنه اللي فاتت، رامي ربيعه، اكرم توفيق، شفنا ازاي مش بيمشوا من الاهلي. حسين الشحات مش عايز يمشي من الاهلي على فكره، ولا امام عاشور عايز يمشي من الاهلي، لكن الاهلي مش عارف يجدد لهم. كوكا مش عايز يمشي من الاهلي حتى لو هيقعد احتياطي، مش عايز، حتى لو هيلعب باك شمال مش عايز يمشي. مفيش لعيب بيلعب في الاهلي يا جماعه يبقى عايز يمشي من الاهلي. طب ايه اللي حاصل؟ اللي حاصل ان هو مش انسانيا مش قادر. انا مش قادر العب ب 10 جنيه وزميلي اللي بيلعب جنبي وبيلعب اقل مني ب 100 جنيه، مش هينفع. هحس ان انا ظالم بيتي واسرتي، مش هينفع. في مشكله في التعاقدات، ده اللي بيخلي المساله صعبه جدا. شوبير لغايه دلوقتي على فكره ما جددش. مصطفى شوبير، كوكا، حسين الشحات، مروان عطيه، مش امام عاشور بس. وامام عاشور، امام عاشور على الاقل عقده ممتد سنتين هو اصلا ما كانش المفروض يتكلم في تجديد، لكنه هو لا، ما انت كنت حاططني فئه اولى واعلى فئه في النادي، وبناء عليه انا كنت راضي بالخمس قروش. انت عندك فئه اولى غيري وبتديهم هيتهم، حتى بتديهم ازيد مني بحاجه بسيطه. ده انت بتديهم 5 اضعاف يا راجل. يعني انا اخد 15 واللي بيلعب جنبي ولا قدامي ولا معايا في الفريق واقل مني ياخد 150، ادي 10 مرات. ده انا كده ما حصلتش مدافع. ده بالنسبه له، يعني ده بالنسبه له يعني عمرو الجزار اللي قاعد على الدكه وما بيلعبش له 6 شهور ب 60 مليون. ما ده كلام معروف. انت جايبه ب 60 مليون تديني انا 15؟ طب ازاي؟ انا ده قاعد على الدكه وياخد 60، انت هتدي له ازاي 15 امام؟ هتدي حسين الشحات اللي انت بتتفاوض معاه دلوقتي وعايز تديله 30. وهنا نرجع لحسين الشحات، وحسين الشحات ايه مشكلته عشان كده عمل البوست؟ انت بتقول له خد 30 وانا كده جاي على نفسي. يعني انت حتى اديت له ال 30 دول وانت بتضرر. سيبكم من الكلام الفارغ اللي هو بيقولوا في الاعلام عرضوا على حسين شحات 50. مفيش الكلام ده. 30 هم 60 على سنتين، 60 مليون على سنتين، يعني السنه بكام؟ 30. طب الراجل جاي له السنه في الامارات ب 120، جاي له بيراميدز 3 سنين ب 200 مليون، يعني حوالي السنه عامله حوالي 70 75 مليون. بيراميدز جنبك يعني مش هيروح حته، لا هيسافر ولا طيران ولا غربه ولا اي حاجه، هيعدي بس الشارع اللي جنبك. فانت جاي تقول له 30؟ طب حتى لو انت النهارده مثلا جاي تقول له 30 عشان الظروف والحكايه والروايه وانا ما معيش فلوس، يا عم انا اقدرك وكفايه محبه جمهور الاهلي. لكن انت بتدي الناس الثانيه، انت بتدي الناس الثانيه وانت ما معكش ليه انا بس؟ هو انت ما معكش ليه انا بس؟ ما انت ما معكش يبقى على الكل، معاك يبقى للكل. ما هي الحسبه كده، حسبه الانسان الطبيعي كده. ما بتكلمش على حسين الشحات او امام عاشور، ده الحسبه الطبيعيه كده. لو اي مواطن مصري في وظيفه شاف ان هو بيشتغل وزميل ليه او حد جاي خد 5 اضعاف وبيعمل شغل اقل منه، هيقول انا عايز ازيد. ده الطبيعي، ده الطبيعي. وخصوصا ان صاحب الشركه بيقولوا انها كسبانه. معرفش ازاي كسبانه، يعني كسبانه وبيقدم عقود في الاتحاد اقل من قيمتها عشان يتهرب من الضرائب. طب ادفع الضرائب ما دام كسبانه. لكنه هي كسبانه. طب حلو، كسبانه راضي الناس. طب هي مش كسبانه. طب حلو، ايه اللي خلاها ما كسبتش؟ نحاسب الناس؟ طبعا مش هينفع الكلام ده، يعني مش هينفع الكلام ده. فحسين الشحات زعلان، عاوز يقول انا مش عايز افرط في محبه الاهلي ومحبه جمهور الاهلي، والكلام للجمهور على فكره. بس انتوا بتعرضوا عروض مش معقوله، مش هينفع. يعني انا هسيب قوتي وقوت عيالي علشان اخد رقم اقل كتير قوي من اللي قدامي؟ طبعا هنا في موازنه وفي ضغوط كبيره جدا بتعملها الاداره. الاداره بتتعامل ازاي؟ خصوصا مع النجوم اللي سنهم كبر، مش عارفين يعملوا كده مع امام، لكن يعملوا كده مع حسين الشحات 34 سنه. فيجي يقول لك ايه؟ يعني انت هتلعب قد ايه يا عم؟ سنتين 3؟ طيب اوزنها. ما هو انت بعد ما هتخلص احنا هنشغلك محلل في القنوات، هنشغلك هنا مع ام بي سي، يعني هنشغلك. فانت ما تبصلهاش ان هو عقد سنتين وتقارنها باللي احنا بنعرضه عليك. ما احنا بنشغل الناس اللي تبعنا ونخليها ترزق ل 20 سنه قدام في القنوات، بتبقى في الحته دي. لكن لازم يبقى المبلغ قريب. يعني انا ايه لما يكون معروض عليا 10 جنيه وتيجي انت تقول لي خد 8؟ معلش هقول لك ماشي، لكن لما تيجي تقول لي خد 3 هقول لك ازاي؟ ازاي يا جماعه؟
3 بعيد. فالكلام كله على ايه؟ على انه حسين الشحات ممكن يوافق ب 50 مليون في السنه على فكره، لكن مش اقل من كده. ليه؟ لانه بيراميدز جنبك في الحيط عايز 70 و80، فهيسيب 20 وياخد ماشي تمام. يعني من 70 ل 50 مسافه قريبه، لكن من 70 ل 30 يا راجل ده عايزه توك توك، ده مشوار. ده سبب البوست بتاع حسين الشحات. والحقيقه حتى انت لو قدرت انك انت تراضي حسين الشحات، وان كنت تشوف ان هو الموضوع الحقيقه يفصلنا عن الحوار كله اسبوعين يعني، وهنسمع يا حسين الشحات مضى يا حسين الشحات رحل، لكن هتعمل ايه في مروان عطيه؟ هتعمل ايه في كوكا؟ هتعمل ايه في مصطفى شوبير؟ على فكره حتى سيحه اللي بيقعد احتياطي، اللي هو كان متالق السنه اللي فاتت والاهلي جابه، مش عاجبه ان هو يقعد دكه، مش عاجبه، عايز يلعب، فقال لك انا باعوني. بيراميدز عايزه، المصري عايزه، ففي مشاكل كبيره جدا في الاهلي. واشوف انه المشاكل دي كلها سببها مش ان الفريق ما بيحققش فوز، لا، سببها انه ما فيش عداله جوه الاهلي. والحقيقه الاهلي بيدي فلوس للاعيب اللي يجيبه عشان يبقى صفقه للسوشيال ميديا والناس، ونعمل زيطه وزمبليطه اكتر من اللعيب اللي موجود، حتى لو كان بيديه اكتر من اللي جاي. وده مش عدل الحقيقه، وده مش صح. والاخر ماتشين 3 للاهلي اللي الجمهور راضي نسبيا عنهم كان بسبب لعيبه عندك، مش اللي انت جبتها. يعني حسين الشحات، طاهر محمد طاهر، هم كانوا متالقين في الماتشين اللي فاتوا، وهم كانوا موجودين معاك من السنه اللي فاتت ومن السنين اللي فاتت، لكن مش زيزو هو اللي صنع لك الفارق. وامام عاشور يستحق ان هو يتساوى بزيزو وتريزيجيه، او قلل عقود زيزو وتريزيجيه. ما هو انت هتعمل حاجه من اتنين، يا تساوي الناس بالناس اللي انت جايبها، يا تقلل عقود الناس اللي انت جبتها. قول لهم يا جماعه انتوا عاملين مشكله، احنا لازم نقلل التعاقدات بتاعتكم او نبيعكم. هو هيحصل ايه لو الاهلي باع زيزو وتريزيجيه؟ هيحصل ايه؟ على فكره مش هيحصل حاجه لو الاهلي باع زيزو وتريزيجيه، ولا يحصل حاجه في الاهلي. بالعكس، الدنيا هتظبط والرواتب دي هتقل، وحسين الشحات يرضى بال 30 ويرضى بال 20، وامام عاشور يرضى بال 30 ويرضى معروض عليه لغايه 50، بس هو مش راضي على فكره. يعني امام عاشور الكلام معاه لغايه 50 مليون، بس هو مش موافق، هو مش هيرضى باقل من 100. زي زيزو، عايز زيزو، هو عاوز يتساوى مع زيزو وتريزيجيه. فانت لو انت طيرت الفردتين دول اللي انت عملتهم غلط، ظبطت الدنيا، وهتبدا السنه الجايه الدنيا مظبوطه عندك. مطلوب منك بس تختار مدير فني جيد، ويستحسن يكون مصري. حسام البدري هو الحل، لكن انت مصر اصرف ايه بجد اللعيبه دي وراضيها بقى. ما انت هتروح تجيب مدرب ب 3 4 مليون دولار، هتدفع 200 مليون جنيه في مدرب الله اعلم بيه، يطلع زي طرب، يطلع مغفلك في الشرط الجزائي، الله اعلم بيه. طب ما تراضي اللعيبه بتاعتك، ما دام كده معاك فلوس يا معلم. عشان ابن بلدك اعتبره خواجه يا عم، اعتبرهم خواجات يا عم. ما انت بتدفع لطرب اهو، وهتجيب واحد اجنبي تاني، ما اعتبر العيال دي خواجات يا عم، وراضيهم، خليهم يلعبوا كوره، يا اما نبيعهم وسيبهم، ودور انت بقى على صفقات جديده وفرجنا هتعمل ايه. ده اللي بيحصل الحقيقه في الاهلي. وانا بشوف ان هو مسلسل هيستمر، والعند فيه مش هيجيب نتيجه. والحل اتكلمنا اكتر من مره، وناس كتير الحقيقه اتكلمت، الحل في قطاع الناشئين في الاهلي. شكرا جدا لكم.